عليكم مشاهدي. اليوم غنعملو واحد الطبق اللي كيجي اكثر من رائع بالخضر بالفرن، اللي كيجي لذيذ بزاف وفرجه ممتعة. عندنا الخضرة، عندي فلفل اخضر حلو جوج حبات، جوج حبات ديال الطماطم، عندي هنا 3 الحبات ديال القرع الاخضر المسمى بالكوسه، عندي جوج حبات ديال البصل، جوج حبات ديال البطاطس، عندي جوج حبات ديال الباذنجان، وعندي جوج ديال الفلفل حار. نغسلو هاد الخضر مزيان ونقشرهم وندوزو نكملو الطريقة. هنا من بعد ما قشرت الخضر كاملة كنزول الباذنجان الراس وكن القرع الاخضر كتجي على هاد الشكل، البصل ديالنا. المهم قشرت الخضر كاملة، كنجيب نقطع هاد الخضر على هاد الشكل، غادي نقطع الباذنجان على هاد الشكل، غادي نقطعوه اصابع طولي. كيجي على هاد الشكل هذا الباذنجان، نقطعوه اصابع. الباذنجان ديالنا نقطعوه كامل بهاد الشكل هذا. القرع الاخضر كذلك كنقطعوه اصابع بهاد الشكل هذا. فهو كيجي واحد الطبق اكثر من رائع. دابا الصيف كيجي لذيذ بزاف. الطماطم غنقطعوها دوائر على هاد الشكل هذا. والفلفل الاخضر كذلك كنقطعوه اصابع. قطع الخضر كاملين وغرقناهم في الماء نصف ساعة المكانة باش جميع الميكروبات كيكونوا السموم في ادوية الخضر كيزولوا منهم. ضروري ما كنعمل العملية ديال الترقاد، كتبقى الماكلة صحية. قطع الخضر كاملين. الطاوه اللي غتدخل الفرن وكندير فيها بابي الومنيوم. الخضر ديالنا هنا كتكون واجدة. في اتجاه كنعمل الفلفل الاخضر حلو على هذا الشكل. كيجي واحد الطبق اكثر من رائع ديال الخضر بنين بزاف. هنا كنعمل الطماطم على هذا الشكل. بهذا الشكل هذا. هنا كنعمل الباذنجان اللي كيكون عندي مقطع طرنش على هذا الشكل هذا. هنا كنعمل القرع الاخضر على هذا الشكل. البصل ديالنا غنعملها على هذا الشكل، غادي نعملها في جانب. كيجي واحد الطبق رائع، الخضر المشكلة. انا من بعد ما كنعمل البصل، هاد اثناء كيكون عندي الفرن شاعل على 200 درجه الحرارة من الاسفل للاعلى. قطنا هنا البطاطس كنعملها قليل من الزيت. هنا كتجي على هاد الشكل ديال الخضر المشكلة. غادي ندخلها للفرن، كتاخذ لنا 40 دقيقة ديال الطياب ونتلاقاو مع الشكل ديالها النهائي. الخضر ديالنا هي هذه من بعد ما خرجت من الفرن كتجي اكثر من رائعة. نعملها في طبق التقديم، شوفوا الشكل ديالها النهائي. الطبق ديالنا من بعد ما خرج من الفرن فهو كيجي اكثر من رائع ولذيذ وصحي، فيه زيت بزاف. الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.